السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بنياتي ووليداتي، عيد مبارك سعيد إن شاء الله. عيد الأضحى يجي يلقاكم بالصحة والسلامة. واليوم وأنا كنصاوب هاد القريشلات الزوينين البلديين، قلت لي ما نشاركهم مع بنياتي ووليداتي، نتوما الوليدات نتوما تعلموا. يلا بعد ما سخنا حبة حلاوة والنافع البستاني والنافع البلدي، غادي ان شاء الله سخنا، غادي نديروه هنايا بالزربه، ما تخليوش يتحرق. غنزيدو شوية الزنجلان هذا قليل. المهم تحطوه هرمشتوه هنايا، كنهرمشوه شوية ماشي بزاف. هذا كولوه معي بقرا زوين. Bonjour madame. يلا معايا عندي جوج خمارات، عندي الزا، عندي قبيصه الملح، عندي الزنجلان هاد البيض ولا الاحمر بحال التزيين، عندي هنا النافع الزنجلان حبه حلاوة والنافع البستاني كما شفتوا. عندي هنايا كاس الزيت، عندي هنايا كاس ديال سنيده اللي بغى يدير، ما بغاش حلاوة يدير نص. عندي جوج بيضات فقط، ما عندنا الفرص وعندنا spécial، وتبعوا معايا. المشاهدين عندي هنايا بحال قلتي جوج كيسان د العنبه، ربعه ديال السوائل. هادو هما داك البيض تاع البيض اللي درت هنا دابا، حيت غادي نضربو شي شوية هذا spécial، هذا spécial. على بركة الله البنات، الخميره ما ذكرتهاش معكم، ولكن من بعد الطحين خميره. حنا كنطربوه وحنايا كنخلطو بالعاشق معلقه. باش ما يوليش داير بحال الجيل هكا، تيولي مكلكل بحال كنطحنو بغرير، وشي مرة كيبقى يدير هكا بحال لاستيك. لا ما نوصلوش ليك الطريقة هذه هي اللي بغيت نشارك معكم المشاهدين. والحمد لله كلشي كيعرف يدير القريشلات ويدير الكريسات ديالو، راه معروفين. غير هاد الطريقة هادي جربتها عجبتني، قلت نشاركها معكم المشاهدين العزاز. هذا هو اللي كاين. غنمشيو دابا ان شاء الله نخلطوا الخليط ديالنا، غنزيدو الفرص وانتم معايا. بسم الله. داكشي كيتش النص التحتاني. داكشي كيتش النص التحتاني. نديرو الخليط الاول غير هكا بشي عاشق ولا بداك الطراب ديال اليدوي، نشدو الطراب اليدوي نبقاو نخلطو به، ولا نديرو غير معلقه ولا كاين شي هنا صافي حتى كتقصح لنا العجينة، عاد كنعاونو بيدينا. يعني مازال نخويو هذا الفوص نزيدوه ولا نردو البال. ما يجينيش قاصح. نتوما دابا هذا تبارك الله جا واعر، يلاه شد المعلقه، كيبقى يتلصق ليا في يديا. اللهم هكا. نضيفو هذا باش يبقى مقرمش لينا، ما نخلطوش هو الاول مع الماء. نكمل المشوار. خمرات، الله يخمر خبزتكم ورزقكم ان شاء الله يصيد. هانتوما كندهنو بزويته. بزاف الخميره هكا صيبعاتنا، وغادي نبقاو نضغطو على هاد القريشات ديالنا ونبعدوهم البنات. ها انا كنت كنحطهم بعاد غير ملي كرصهم باش ما يجيوش غلاض، متنبغيش انا الكرص يجي غلايض داير غير كيضيع. اللهم هكا تيجيو خفيفين ومقرمشين. يلا حتى نتلاقاو. ملي نبغيو ما شاء الله القريشلات ديالنا هانتوما وجدوا، نقسمو وحيده هانتوما تيجي زوين، ماشي كيجي غير نقولوا بحال البونج وصافي، لا كيجي نيت الا كليتي كتعرفي شنو كليتي. يلا بالصحة والراحة، نتمنى ان شاء الله عيد سعيد للجميع. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي داخل الوطن وخارج الوطن. المهم انا جاية معكم هاد الساعة وساعة اخرى يرحم الله.